يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية ثم الوصوف تضيع في أوصافك، فبك استباح الشعر يشدو. نتحدث بعض الأمور حول جملة الاسمية. الجملة الاسمية مثلا كتبنا هناك العلم مثلا نور. أتتذكرون هذا هو جملة الاسمية؟ كيف تعلم هذه الجملة الاسمية؟ لأن هذه الجملة يبدأ الاسم. يبدأ هذه الجملة تبدأ بالاسم. كيف علمت أن هذا هو اسم أنت؟ لأنه بعلاماته. وأي علامة داخلة على الاسم؟ وهي ألف لام. بل الاسم علامات أخرى نتعلم ونعرف الاسم بتلك العلامات وأمارات. مفهوم؟ فهذه جملة اسمية. مظبوط؟ هذه جملة اسمية بدأت بالاسم. وتعريف الجملة الاسمية كما تعرفون التي تبدأ باسم. صحيح؟ التي تبدأ باسم. صحيح؟ وأنا أيضا أخبرتكم هذه ليست تعريف صحيح لجملة الاسمية، لأن في بعض الأحيان لا تبدأ باسم، تبدأ بخبر. صحيح؟ ولكن هذا إن شاء الله في حفلة قادمة أو بعد ذلك سنتعلم إن شاء الله بالتفصيل. واليوم موضوعنا للجملة الاسمية ركنان. للجملة الاسمية ركنان. الأول التي يبدأ به الاسم نسميها المبتدأ. وهذا هو الركن الأول، المبتدأ. وما هو المبتدأ؟ الذي يبدأ به الجملة. وهو اسم المبتدأ. هذا هو ركن أول. والركن الثاني هو الخبر. فللجملة الاسمية ركنان. الركن الأول نسميه المبتدأ، والركن الثاني الخبر. وهناك بعض القواعد التي تتعلق بكليهما، بالمبتدأ وبالخبر. معظمها 4 أمور لا بد أن يتذكر ويحفظ الطالب 4 أمور حول الجملة الاسمية. 4 أمور لازمة. الأول أن يكون مبتداك معرفة. المبتدأ الركن الأول وهو المبتدأ. الركن الأول المبتدأ تبقى معرفة. مفهوم هذا؟ سواء كان معرفة بإيش بألف لام، أو معرفة بالإضافة، أو معرفة بأي نوع آخر من أنواع المعرفة. صحيح؟ فهناك تجدون الاسم معرفة، المبتدأ معرفة، الركن الأول معرفة عادة، لا دائما، لأننا في بعض الأحيان نقدم الخبر على المبتدأ. فأنا إذن عندما أخرنا المبتدأ على الخبر فأنا إذن نأتي بها نكرة كما سنشرح إن شاء الله في الأيام القادمة.
فهناك انظروا لابد أن يكون مبتدأنا معرفة. فالركن الأول الأمر الأول أن يكون المبتدأ معرفة والخبر نكرة كما تعرفون. هناك نور كلمة نكرة صحيح، ليست داخل عليها علامة من علامات معرفة صحيح. والخبر يكون نكرة. هذا هو الأمر الأول حول الجملة الاسمية. والثاني الأمر الثاني حول الجملة الاسمية للمبتدأ والخبر. انظروا هناك قرأنا هناك العلم مجرور منصوب مرفوع. الأول هو والثاني هو الإعراب. انظروا الإعراب المبتدأ. نعم المبتدأ نشاهد كما هناك نشاهد العلم، فهذا هو مرفوع بالضمة. الرفع يأتي بالحرف أيضا بواو أو بألف بتثنية كما تعرفون. نعم العلم فقرأنا المبتدأ مرفوعا، فهذا المبتدأ هناك مرفوع بالضمة، فنقول إذن المبتدأ مرفوع والخبر إذن مرفوع. انظروا التنوين هناك، تنوين الضمة هناك موجود صحيح، فنقول خبر أيضا يكون مرفوعا والخبر. هذه الأشياء نذكرها فقط عادة. هناك استثناء وفيه استثناء في جميع الأمور، هناك استثناء، ليس هناك شيء إلا وفيه استثناء. والخبر مرفوع أيضا صحيح بالضمة. والإعراب وحول أمر ثاني إعراب الجملة المبتدأ والخبر كلاهما مرفوعان قاعدة عامة. والأمر الثالث هو حول الجنس. انظروا إلى الجنس نقول تزكية والتانيث. مثلا العلم نور، العلم مذكر ومؤنث. نور مذكر صحيح. ولو قلنا الخدمة مفيدة، قلنا هناك انظروا الخدمة مؤنث والخبر الخدمة مبتدأ مؤنث والخبر. هذه أيضا عادة لا دائما. مثلا تستطيع أن تقول القرآن فقلت هداية، ليست فيه المناسبة. هذا هو استثناء نشرحها ونتعلمها في محاضرة مستقلة صحيح. فانظر هناك الخدمة مفيدة، فإذا نقول المبتدأ إذا كان مؤنثا فيأتي خبره، يعني لا بد أن تكون هناك مطابقة بين المبتدأ والخبر في الجنس. الجنس يعني المبتدأ والخبر مطابقان في الجنس. إذا كان مبتدأ مذكرا فخبره يأتي مذكرا عادة لا دائما صحيح. وإذا كان مبتدأ مؤنث فالخبر يأتي مؤنثا. والأمر الرابع المهم وهي في العدد أيضا. المبتدأ والخبر يكون هناك مطابقة العدد أيضا، ولكن بالشرط، وهو إذا كان مبتدأك اسم عاقل
فيأتي خبره مطابقا له. وأما إذا كان مبتدأك اسم جمع لغير اسم، يكون اسما جمعا لغير عاقل، فآنئذ يختلف هذه القاعدة، تختلف هذه القاعدة. عادة نقول إذا كان مبتدأ مفردا خبره يأتي مفردا. مثلا تقول الرجل، رجل مذكر أو مؤنث؟ الرجل قلت واقف. وعندما تقول الرجلان جعلت مبتداك مسند، صحيح. وتأتي خبره مطابقا له واقفان، هذا نعم. الرجال جمع الرجال، فلا تستطيع أن تقول واقف، بل تأتي بالمطابق بهذا المبتدأ، تقول الرجال واقفون. فهناك نقطة مهمة، الرجال مرفوع بضمة وواقفون مرفوع بواو، صحيح. فالمبتدأ والخبر يطابقان في العدد أيضا بالشرط إذا كان المبتدأ عاقلا. وأما إذا كان غير عاقل، مثلا تقول القلم جديد، صحيح. القلم هناك مبتدأ غير عاقل. وتقول القلمان، تستطيع أن تقول جديدان في تثنية، في مثنى يطابقان. أما في الجمع جعلتها القلم، جعلتها الأقلام، نقول الأقلام، نقول جدد. فإذا قلت جدد فهذا خطأ، لأن مبتداك غير عاقل، فلا بد أن تأتي بخبر هذا المبتدا مفردا ومؤنثا، تقول جديد، صحيح، أحسن، جديد. فهكذا وصلنا إلى القاعدة الرابعة المهمة لهذين الركنين للجملة الاسمية. ماذا نقول هناك؟ العدد، نعم، في العدد المبتدا والخبر، نعم، يطابقان أو مطابقان، يطابقان في العدد بالشرط أن يكون المبتدا عاقلا، صحيح. أما إذا كان المبتدا جمعا لغير عاقل، فيكون الخبر نقول مفردا ومؤنثا. فهكذا تعلمنا أن للجملة الاسمية ركنان. الركن الأول مبتدأ، نسميه المبتدأ، نبدأ به الجملة، صحيح. والركن الثاني هو خبر الجملة، صحيح. فالمبتدأ ما نبدأ به الجملة، والخبر الكلمة التي نخبر بها عن المبتدأ، صحيح. فهكذا تتكون الجملة المفيدة بركنين، الركن الأول المبتدأ والركن الثاني هذا هو أمر الأول، تقسيم الأركان. والثاني بعض الأمور وبعض قواعد النحوية حول الجملة الاسمية. هي الأول لا بد أن يكون مبتدأنا عادة معرفة والخبر نكرة، طيب. والأمر الثاني
حول الإعراب ماذا؟ الإعراب يعني مبتدا، إذا مبتدا مرفوع يطابقان في الإعراب، المبتدا والخبر يطابقان في الإعراب. كلا ركنين، كلا ركنين يطابقان في الإعراب، يعني مبتدا مرفوع وخبر مرفوع. صحيح. والثالث الجنس، جنس معنى التذكير والتأنيث، يعني في الجنس أيضا يطابق الخبر مبتدا. مثلا إذا قلت الرجل فتقول خبره الرجل صالح، ولكن إذا قلت البنت تقول صالحة لا تقول صالحة. فيطابق المبتدا والخبر يطابقان في الجنس. صحيح، يساويان في الجنس، والخبر يأتي مطابقا للمبتدا في الجنس. صحيح. والرابع العدد معنى المفرد المثنى الجمع. العدد معنى كلمة عدد تدل على تثنية والجمع أيضا. صحيح. فإذا كان مبتداك مفردا خبره يأتي مفردا مطابقا للمبتدا. صحيح. وإذا كان مثنى فخبر مثنى، جمعا فجمع، بالشرط إذا كان مبتدا عاقل. أما إذا كان غير عاقل جمعا لغير عاقل وجمع مكسر لغير عاقل فتأتي يأتي الخبر أنا إذن. هذا كان تمام.